شلونك يا حبيبي؟ شلون صحتك حبيبي؟ يا شريف، يا شهم، يا صاحب النخوة، يا صادق، يا حبيبي، يا ابو العيال. زغردي يم الجدايل زغردي، وزيني فخر الأصايل بالودع، وازرع الحنة على الصدر الندي، واربط العطف على كل الوجع. وزغردي يم الجدايل زغردي، ودونك الزيتون على سفح الجبل، ولوحي وسط المنايا وارصدي درب النشامى، اليوم جايك البطل. زغردي يا أمي جايكي بي عريس، لفوه بالعلم يا أمي، ورح تحضنه الأرض اللي ضحى كرمالها، والتراب اللي استشهد من شانه. زغريدي يم الجدايل زغريدي، زيني فخر الأصايل بالوداع، وازرع الحنة على الصدر النادي، واربط العصي على كل وجع. زغريدي يم الجدايل زغريدي، زيني فخر الأصايل بالوداع، ازرع الحنة على الصدر النادي، واربط العصي على كل الوجع. جايكي بيي بعد ما وعد ووفى، جايكي عكتاف رفقاته يا أمي، ليقلك لا تنسي الأمانة، ليقلك لا تنسي آخر كلمة قالها وراح، إذا صار لي شي كملي الطريق بولادنا. زغريدي يم الجدايل زغريدي، دونك الزيتوني على سفح الجبل، ولوحي وسط المنايا وارصدي درب النشامى، اليوم جايك البطل. زغريدي يم الجدايل زغريدي، دونك الزيتوني على سفح الجبل، لوحي وسط المنايا وارصدي درب النشامى، اليوم جايك البطل. زغريدي يم الجدايل زغريدي، وانشري منديل العصي والغضب، ضمي عالصدر الصغار وشديدي، نادي بأعلى الصوت أوف يا عرب. زغريدي يم الجدايل زغريدي، وانشري منديل عرضك والغضب، ضمي على الصدر الصغار وشديدي، نادي بعالي الصوت أوف يا عرب، نادي بعالي الصوت أوف يا عرب. نحن كملنا يا بيي، وبهالتراب اللي حضنك بدنا نزرع شجرة زيتون، بدنا نكتب اسم بلادنا عالشمس. لما بتغيب لا مالي ولا ولادي، على حبك ما في حبيب. اكتب اسمك يا بلادي عالشمس الما بتغيب، لا مالي ولا ولادي، على حبك ما في حبيب. اكتب اسمك يا بلادي عالشمس الما بتغيب، لا مالي ولا ولادي، على حبك ما في حبيب. انت وعدت ووفيت، ونحن مثلك وعدناك ووفينا يا بيي. أنا أخذت البكالوريا وأخي أخذ التاسع، نحن الاثنين مع كتار من رفقاتنا طلعنا أوائل، لأن سوريا مثل ما كنت تقول ما بيلبق لها إلا تكون عالراس وبالقلب. أنا بعرف إنك شايفنا أنت ورفقاتك هلا من فوق. شايف يا بابا مين إجا معنا؟ يا دار الأوفى دار. بتلاقي عالدايم مضوية ومزروعة مجدوغة. عالبرج العالي وقفوا الخيال وطيوب تلالي وشمس ما تغيب، لا مالي ولا ولادي على حب ما في حبيب. تكتب اسمك يا بلادي عالشمس الما بتغيب، لا مالي ولا ولادي على حبك ما في حبيب. كانت معنا من أول لحظة تركتنا فيها وبعدها معنا، لأنها هي كمان بتقول هالأرض إلنا كلنا، هي منا ونحن منها، كرمالها كل شي بيهون، بالعلم والمعرفة والوعي منبنيها. إذا اليوم ما علمنا أولادنا فبكرة ما لهم مستقبل. نحن أحفاد مين علم الكون الحرف، نحن أحفاد مين علم الدنيا فنون التجارة والطب والعمارة. هذا التاريخ جزء من الهوية السورية، وهي هالهوية اليوم اللي هي عم نتحارب عليها. فإذا لنقدر نطور بلدنا ونقدر نحمي بلدنا بالمستقبل، السلاح الحقيقي اللي بنقدر نستعمله هو سلاح المعرفة وسلاح العلم. لف الدنيا ودور وقطاع السبع بحور، لا لف الدنيا ودور وقطاع السبع بحور، وانده غيابك يا بلدي ترجع على أرض النور، ونعيد عيدك كل مواعيدك بالخير تزيدك مواسم تزيد، لا مالي ولا ولادي على حبك ما في حبيب. ليش اليوم شجرة الزيتون؟ شجرة بترمز لكذا شغلة. أكيد أول شغلة بترمز للحياة والاستمرارية، واللي ضحى وعم يضحي كرمال هالبلد، ضحى كرمال نحن نقدر نعيش ونقدر نستمر فيها. فهي أول سبب. السبب الثاني، الشجرة بترمز للعطاء، وبلدنا عطتنا كتير. نحن اليوم بحاجة لنرد الجميل، ونحن بنعطي لحتى نقدر نطور البلد بالمرحلة الجاية. آخر نقطة هي طبعا الغصن الزيتون بيرمز للسلام، ومجتمعنا مجتمع بيآمن بالسلام، بيدور على السلام. أنا حاسة كأنك معنا يا بابا، والشجرة اللي زرعتها اليوم هون هي لتضل حي بيننا، وليبقى اسمك مثل هالشجرة، جذوره بالأرض واصل للسما، وين ما رحت بتكون عايش معنا، وهي بتشبهك يا بيي، هون بالأرض كانت وبعدها. سمعنا كثير حكي خلال الفترة الماضية إنه السيدة أسماء خارج سوريا، بلندن، بروسيا، ببيروت. شو بتحب تحكي سيدة أسماء؟ أنا موجودة هون، زوجي وأولادي موجودين بسوريا. الحقيقة من البديهي إنه أنا أكون موجودة معهم. وأنا كمان مثل أكثرية السوريين تربيت على حب البلد، وتربيت وين ما الواحد عاش أو سافر أو مهما غاب بالأخير ما في أغلى من بلده. وأنا اليوم أم لثلاث أولاد صغار، ومسؤوليتي تجاههم ربيهم على نفس المفهوم. فكيف بدي ربيهم على إنه يحبوا سوريا وهن ما عاشوا فيها؟ كيف بدي ربيهم على أو علمهم على ثقافة البلد وتاريخ البلد وحضارة البلد إذا هن ما عاشروا أهلها، ما عاشوا ببيوتها، ما أكلوا من أكلها؟ هذا مستحيل. كيف بدي أعلمهم وربيهم إنه هن يساهموا بتطوير البلد إذا ما عاشوا مشاكل البلد؟ فأنا موجودة امبارح واليوم وبكرة وإن شاء الله دائما. يا صغير وسعدني وسعدني يا وطني. ومثل ما أمنا ما تركتنا، هي كمان لا تركتنا ولا تركت هالأرض. وطني يا جبل الغيم الأزرق، وطني يا قمر الندي والزنبق، يا بيوت اللي بيحبونا، يا تراب اللي سبقونا، يا صغير وسعدني وسعدني يا وطني. ختاما يا بيي، إلك مني ومن رفقاتي كلهن هون ألف بوسة وتحية، ووعد تبقى جذورنا بالأرض وأفعالنا توصل للسما. بنتك.